بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كان كين يقويا هراتين بكينو تيرائي قالوا كتاب مكانسا القاعدة النورانية جدمو ما تدريسا أفكرني كان ولين إلى لتا كنافيو جلقبين وهندا مقاربيت وانت إف. بسم الله الرحمن الرحيم. با كسرى سين سكون بس، من كسرى لام شدة مل، لام فتحة ألف صغيرة لا، بسم الله. ها كسرى را شدة هر، را فتحة حا سكون رح، الرح. من فتحة ألف صغيرة ما، بسم الله الرحمن. نون كسرى را شدة نر، را فتحة را، بسم الله الرحمن الرحيم. حا كسر يا سكون حي، ميم كسر مي، الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. همزة فتحة دال شدة أد، دال فتحة را سكون در، الدر. سين دم لام سكون سل، الدرسل. همزة فتحة واو شدة أو، واو فتحة و، الدرس الأول. لام دمال، الدرس الأول. الدرس الأول. حا دماح، را دما واو سكون رو، حرو. فا دما لام سكون فل، حروف. هم ها كسراه، حروف اله. جيم فتحة ألف سكون جا، حروف الهجاء. همزة كسرة لام سكون إل، حروف الهجاء إل. ميم دما فا سكون مف، را فتحة را، حروف الهجاء المفرد. دال فتحة دا، حروف الهجاء المفردة. تا دمات، حروف الهجاء المفردة. حروف الهجاء المفردة. هيكنسا الدرس الأول جتشون برمسي جلك أبا جتشون ما تدرين القاعدة النورانية. درسي إني جلك أبا برتمو حروف الهجاء المفردة. qubeewwan arabaa adda addaan dhaabattee ka jirtu waliin ilaallaa jechuudha. Mufradatu jenna malee mufradatis hin jennu, mufradata jechuus hin dandeenyu jechuudha. Al-mufradatuun kuni xuruufa sana wasfii isaa himara waan ta'eefi qubeewwan suni al-mufradatuu ka ta'an jechuudha. Adda addaan qobaa qobaatti dhaabataa ka ta'an, achii ka'ee aliifis qobaatti dhaabbatee jira, baa'iinis qobaatti dhaabbatee jira, taa'iinis qobaatti dhaabbatee jira, ammuma yaa'iitti adda addaan barreeffamee jira. Kanaafuyyuu xuruuful hijaa'il mufradatu jedhe afakkaadhaansaa kana fakkaata. Gara darsii lammaffaatti immoo hogguu ceenu الدرس الثاني: حروف الهجاء المركبة. كان اسمه أمنسا المركبة لمالي مركبتي لا في مركبتا متي. أي أفكراني سادا همزة فتحة دال شدة أد، دال فتحة را سكون در، سين دم ثا شدة سث، الدر سث. ثا فتحة ألف سكون ثا، الدرس الثا. نون كسر يا سكون ني، الدرس الثاني. برمسكين لما فان درسين لما فان. حا دماح، را دما واو سكون رو، حرو.
فادما لام سكون فل حروف ها كسراه حروف الهي جيم فتحة لب سكون جاء حروف الهجاء همزة كسرة لام سكون حروف الهجاء ميم دمام را فتحة كاف شدة رك كاف فتحة ك حروف الهجاء المركب با فتحة ب حروف الهجاء المركبة تا ضمات المركبة حروف الهجاء المركبة جنة درسي لما فان برمسي كان كينيا إني لما فان ما تدرينسا حروف الهجاء المركبة جدا قبيوان ألف أربا يوكا قبي أربا المركبة ولتك أبمتو كتاتي ولتك أبمتو لما لمان تأس سدي سدين تأس مركبة جتشون ما تركب من كلمتين فأكثر الأسلايو مركبة تو جنة تائدة كان دما قونا مالي كسرى لينقونو فتحة لينقونو جتشون معرف سببانسا حروف جنة وصفي حرفي سناهي ماجرة والصفة يتبع الموصوف في رفعه ونسبه وخفضه أستي حروف فو فإن كن دمادا إرجع إني وصف ماجر وين سادبة ماجر يوكاهم ماجر سن دماتا إيه وصفين سالي إني واي ساهي ماجر سنجي دماتا أوكبا جداميتي المركبة جنة ولتكبمتو إني جلقبا أدادان آبا تجرى أليفس قبات تجرى بانس قباتي تانس قباتي إني كون مو ولتكبمي لما لمان جرى fakkeenyaaf jalqaba irratti alif jennus lammaffaa irratti laam alif gaafa jennu laamiinii fi alifiin walitti murakkab ta'aniiru waa lama ta'aniiru jechuudha. Ammas itti naanee laam alif jedha. Itti naanee baa alif jedha. Baadhaa fi alifiidha. Jarri kun lamman walitti murakkaba yookaan tarkiiba godhamaniiru. Ayyee gara darsii sadaffaatti wagguu ceenu darsiin sadaffaan addarsu thaalithu الحروف المقطعة الدرس الثالث الحروف المقطعة جنة إيقالا جتشون أفكراني سارة همزة فتحة دال شدة أد دال فتحة را سكون در سين دما ثا شدة سث ثا فتحة لب سكون ثا الدرس الثا لام كسرى لي الدرس الثالث ثا دماث الدرس الثالث الدرس الثالث همزة فتحة لام سكون حا دماح الح را دما واو سكون رو الحرو فا دما لام سكون فل الحروف ميم دمام الحروف قاف فتحة طا شدة قط طا فتحة طا الحروف المقطعة عين فتحة ع الحروف المقطعة تا ضمات الحروف المقطعة الدرس الثالث الحروف المقطعة قافت أمنو سكنا قوني تايتي دما سنمو هايتيك أي ريتشو كل وقف على السكون وانتئف مقطعة دمان ساكن كرامو يرو وصلي قوني ففني كرانو دا درسين سدفان قبيوان المقطعة مرمرما يجود قبيوان مقطعة مرمرما ألف لام ميم قبات ألف لام ميم صاد جركون حروف مقطعة جلقبا قرآن يوكا سورارتك أرغمانو جيجود ولما قالت الدرس الأول لا كاسي أما الدرس العاشر جيجو قوتي دمني سايو دما قدامو قبا لكوفسي جيجود الدرس الأول درس الثاني الثالث الدرس الرابع الدرس الخامس الدرس السادس أما العاشر جيجو قوتي دمني سا رائن سن يوكا يوراي تيس يوثاتي موثائن الثالث أكما جن
akhirii kalimaa isaa dammaa godhamuu qaba jechuudha. Hiikni isaa akka kana. Alif laam miim gaafa jennu harfiin kun muqaxxaadha. Murmuramaa wal keessatti argame hundisaayyuu alif laam miim صاد alif laam raa alif laam miim raa كاف ها يا عين صاد طه طاسيم طاسين ياسين صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون akka kana haala kanaan hurufni muqaxxa'aa dubbifamaa jechuudha. Darsii arfaffaa kan itti aanu immoo darsiin arfaffaan الدرس الرابع dubbisni isaa الدرس الرابع osoo hin ta'in الدرس الرابع osoo hin ta'in الدرس الرابع عيني dammaa goone dubbifna. Achiin itti aansine الحروف المتحركة الحركات فتح كسر ضمة حالة كان بفهم. الدرس الرابع الحروف المتحركة الحركات فتح كسر ضمة همزة فتحة دال شدة أد دال فتحة را سكون در الدر سين دمارة شدة سر را فتحة لب سكون را الدرس الرا با كسرة بي الدرس الرابع عين دماع الدرس الرابع الدرس الرابع همزة فتحة لام سكون ال حا ضماح الح را دما واو سكون رو الحرو فا دما لام سكون فل الحروف ميم دمام الحروف المو تا فتحة الحروف المت حا فتحة را شدة حر را كسراري الحروف المتحركة كاف فتحة ك الحروف المتحركة تا ضمات الحروف المتحركة الحروف المتحركة همزة فتحة لام سكون ال حا فتحة ح الح را فتحة را الحر كاف فتحة لام سكون كا الحركة تا ضمات الحركات فتحة كسر ضمة. درسين أرففان ما تدورين أرففان رتي أرقمو qubeewwan harrakamtu jechuun fathaanii fi kasraanii fi dammaan kan irra jiranuu jechuudha. Almutaharrikatu achi kee bayyansi alharakaatu harrakamtu jechuun fathaan yoo ta'e fathaan gubbaarra kaa'amuu, kasraa yoo ta'e kasraan jala kaa'amuu, dammaa yoo ta'e immoo qureeffamee wanta kamiimi gubbaarra kaa'amuu. Harakoowwan suni fathaadhaa fi kasraadhaa fi dammaa kan jedhamanuu jechuudha. Alharakaatuuni harakacha bayyanse. Almutaharrikatu gaafa jennu isinii galuu dhiisuutu mala. Kanaafuyyuu isinii bayyansina. Alharakaatu harakoowwan suni
harakoowwan qubee irra kaa'amanu suni fathaadhaa fi kasraadhaa fi dammaadha. Sukuunni keessa hin jiru. Kanaafii qubaatti lammaffaa alharakaatu harakoowwan fathaadhaa fi kasraaf damma jedhamanuu jedhe. Akka kana barakallahu fiikum. walumaa galatti inni jalqaba addarsul awwalu حروف الهجاء المفردة. الدرس الثاني حروف الهجاء المركبة. الدرس الثالث الحروف المقطعة. الدرس الرابع الحروف المتحركة. dhumni isaayyuu dhumni hunda jiraayyuu dhumni jira dammaa godhamaadha. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.